السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله اليوم غادي ندير معاكم الفرماج تاع الساندويتش. نبدو بالمقادير: زوج كيسان تاع حليب، 6 مغارف تاع المايزينا معمرين، نص مغرف تاع سكر، مغرف معمرة تاع ملح، ملعقة ما نعمرهاش بزاف تاع بيكربونات. كيما هاك نخلط هاد المقادير هنا مع بعض في البارد، ونديروا له هنايا 50 غرام تاع دهان. كيما هاك نبقى نخلط فيه في البارد، ودروك راني شاعله الغاز، غادي نديره فوق الغاز يطيب. مادام هي يطيب وانا نحرك، مادام هي يحمى وانا نزيد نحرك، ما نحبش كاع من التحريك. من بعد كي يدخل له الطياب نزيد له هذاك الفرماج، كاس تاع فرماج 100 غرام، 100 غرام تاع فرماج. كيما هاك دروك غادي نديرها فوق الغاز. كيما راكم تشوفوا كي داب الدهان، دروك نزيدو هذاك الفرماج. نجيب الاكياس هادو تاع الفرن، نعمر فيهم هكا، نعاون روحي بهذه. كيما هاك كما تشوفون نعاود نعمر الزاوجه، نزيد في الثالثه. كما راكم تشوفوا ها ولا ولينا الكيس الاول اللي بدينا به، ونبدو بالوراق نوزعو هذاك الفرماج هكا كاع ندوه. كما راكم تشوفوا هاي كملنا الاولى. تشوفوا جبت خدمي، دروك نبقى ندير غير نعبر قبل شحال ندير القياس تاعهم هكا. وندير هنايا العبارات كيما انا نديرهم غير قد هاك. غادي ندير الاخرين معاكم، نعاود نولي لكم. دروك نجيب الخدمي المقص هكا وتخليهم يبردوا، ديروهم هكا وتخليهم يبردوا. لا عندكم البلاص، ما عندكمش البلاص قطعوا وديروهم يبردوا ضربه واحده. غادي نديرها الفريجيدير ونعاود نولي معاكم. دروك رانا دايرين 30 حبه ما كنت تشوفوها ولا كملناها معاكم. هنا قطع لي 42 حبه تبارك الله. نتمنى تكون عجبتكم la recette وتجربوها، والله ما تندموا. تخرج لكم تبارك الله وتقعد في ميزان حسنات ان شاء الله تاعي، وادعوا لموتانا بالرحمه والمغفره ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه والى الملتقى.